السلام عليكم الزينات، صباح النور، صباح الياسمين، صباحكم برباحكم وكل خير وخمير ان شاء الله في بيوتكم وفي مراحكم. جيت نطلع عليكم حبيباتي بهذا الفيديو المتواضع اللي نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وان شاء الله يقدر ينفعكم. كيما كنتوا تشوفوا البنات، هنا بديت معكم بهذا المقطع اللي كنت نشف فيه الحوايج تاع وليدي. شوفوا يا البنات، هاد l'appareil كيكونوا محاينها كبار، تنشف الحوايج بطريقة رائعة في وقت قياسي جدا. انا هاد l'appareil وريتها لكم، يعني ما عنديش بزاف، واليوم راهي promotion. ملي كانت دير 1,170,000 دوكا يدير 970. كمية bien sûr عند هاد la page قعدت محدودة جدا. هنا وريت لكم شحال كانت الساعة. هاد l'appareil نقدروا نقولوا عليها سلكت الحاصلين، ما تديش بلاصة، تتبق تتحط في القجر، ويعني كي نحتاجوها نعلقوها هكذا ونحطوا فيها الحوايج ينشفوا، يعني ينشفوا في واحد الوقت قياسي. انا درت 120 دقيقة لكن يحصراه avant ça. شوفوا كيفاش نشفوا معايا. هاد l'appareil البنات مليحة les urgences، les jeunes اللي يسكنوا وحدهم البنات، ولا الدراري اللي يسكنوا في السكن الجامعي، اللي عندهم ديار صغار ما كاش نشير، في زمان الشتاء هكذا نحتاجوا des fois حوايج وماذا بينا نخافوا des fois ما ينشفوش. كاين الناس اللي ما عندهمش الشمس، ce qui fait حوايجهم ما يجوا ينشفوا حتى يولوا يريحوا بريحه l'humidité. Alors هاد l'appareil هايلة، en plus راهي promotion. نخليكم رقم الهاتف تاع الصفحة، و bien sûr كاين توصيل لجميع الولايات. Voilà، دوكا نروحوا للروتين الصباحي ديالنا البنات. انا هنايا راني نعمر في القرعة تاع سائل الاواني، وحبيت يعني نجاوب على البنات اللي راهم لي كيشتكيو لي من الرائحة اللي تخرج من مجيريه وتكون ريحه insupportable. يقولوا لي يعني الدنيا تكون مقيقيه ونظيفه ومعقمه لكن الريحة هي en général الريحة تجي من la conduite، من هذوك التويوات، des fois ما يكونوش ملصقين بطريقة صحيحه. كو تعرفوا les plombiers من داك ويديروا الديقات. لكن يعني من التدابير اللي تنحي vraiment الريحة هي اولا لازم bien sûr النقا، هذه الاولى. ثانيا des fois يكون ترسبات داخل تويوات الداخل، alors لازم نعالجوهم. من les solutions يا البنات نستعملوا déboucheur. Déboucheur ماشي غير حتى يعني تكون المجريه ديالنا حاشاكم bouchée، non، des fois كيكونوا ترسبات تاع السبك ولا تاع يعني الاوساخ، que ce soit في المجريه تاع الكوزينة ولا تاع salle de bain ولا تاع السطيحه، ولا نستعملوا déboucheur. راكو تعرفوا تستعملوه، تحطوه ديروا موراه مسخون باش ينحي الترسبات اللي تكون لاصقه. هنا كي تويوات الداخل هذوك اللي يجوا encastrés يتنقاو، après c'est bon، ما تعودش هذيك الريحة تخرج. تاني نصيحة انه حاولوا في الليل تغطوا المجريه ديالكم. ومن التدابير تاني ديروا بيكربونات والخل البنات كي تكملوا شغلكم، d'accord؟ هادو جربوا واش قلت لكم، vous allez voir. بالنسبة لصابون سيدو البنات، هاد le détachant رائع اللي ما نقدروش نستغناو عليه. قلتوا لي يعني شحال نخلو الحوايج مرنخين فيه؟ يا البنات انا قد ما حطيت هذاك هو هما كاتبين لنا 10 minutes، لكن يعني حطي حوايج ديالك تنخو خليهم وتشوفي النتيجة اللي تحصلي عليها. هنايا البنات راني نقي في ال fauteuil ديالي، هنا ماهوش فيه les taches لكن نجوز له Eco. البنات Eco راهو non seulement ينحي les taches تاع stylo، les taches اللي حبيتي، يعني ينقي الفراش بطريقة رائعة. لكن l'option ديالو اللي واش نقول لكم، راهو ينحي الروائح الكريهة، معناتها تقدري ما تستعملي حتى produit، تستعملي غير هو، وكشتوه transparent ما فيهش الريحة، لكن يقضي تماما على الروائح العيانه، فهمتوني؟ انا le fauteuil البنات من داك اكو تعرفوا عندي الكوزينة مفتوحة على الصالون، على بالكم القماش هو اللي يشد الروائح العيانه. Alors انا qu'est-ce que je fais؟ نجوز كيما راكو تشوفوا، نجوز هاكو تشوفوا، يعني ن vaporiser مع ال bouchon الجديد هذاك اللي يطلق ال produit، on dirait une mousse، يعني يعطيني نتيجة بزاف هايلة. و bien sûr البنات دائما نعطر، نجوز على هذاك ال fauteuil فراشوين، داكو تعرفوا المعطر préféré ديالي. البنات انا Eco نستعملو تانيك لل meuble، هو منظف الكاملة الاسطح، كاملة انواع الخشب، لكن نجوز به non seulement ينظف، يعقم، ي fait briller، ويعني يعطينا نتيجة رائعة. بعد ما فحفحت الدنيا bien sûr فرشت ال tapis تاعي. البنات انا كي تكون الشمس هكذا je profite نخلي ال tapis ديالي البنات يستروح ويعني يتشمس. وهكذا الناس اللي تعاني من الريحة في الدار، كاين اللي يقولوا لي كيفاش ديري الكوزينة مفتوحة، يا ماشي غير الكوزينة، même كان تكون عندك كوزينه بالباب الريحة تخرج وتلصق، surtout beaucoup plus تلصق في الفراش البنات. علاش انايا ندير هذاك lavage خفيف les couettes تاع ولادي، ال fauteuil نجوز عليه بطريقة راكم تشوفوا فيها، même الزربيه نستعمل معاها نفس الطريقة بايكو. يا البنات هذاك ايكو قلت لكم راهو يدي ليمنا voilà في الدار. هنا البنات بالنسبة تانيك يعني الامور اللي نقدروا ننظفوا بها البيت ديالنا وتعطينا نتيجة رائعه، les produits تاع فابرو راكو دائما تشوفوهم معايا في القناه. كيما راكو تشوفوا هاد الممسحه هديه اللي فيها هكا كلي الشرشوبه، انا هديه البنات نستعملها، هي تسيقوا بها عادي، هاي طريقه الاستعمال راني نوري لكم فيها، هي نستعملوها للتسياق عادي، لكن même البنات la poussière surtout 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 الغبرة اللي تكون في ال plafond واللي تكون الفوق في الحيوط، يعني كنت تشوفوا جاية عريضة وجاية شوفوا طويلة وجاية عريضه، ce qui fait مسحه زوج ثلاثة وانتي تهنيتي من الغبرة. وما يخفاكمش انه حنا السايس اللي تحتها هما اللي يكونوا محتاجين تنظيف والرغوه، اما الفوق راح تلقاو غير الغبرة. ce qui fait ما تغفلوش برك، على بالكم الغبرة كي تبطى في الحيوط اللي تدبغهم، sinon كي ساعة على ساعة هكا ترفدي هاد الأمور البسيطة ما راهيش يعني غالية وتساعدنا bien sûr في التنظيف. التاويل راهو يسهل المعيشة ويسهل الشغل. كاين هذا ultra clean، هدايا par contre للتسياق نقدروا نديروا به la poussière، لكن je préfère الاولاني هو la poussière، وللزوج يسيقوا وللزوج ينحوا la poussière. انا تاني هاد ال balai نحبو كيف كيف للتسياق، pratique هاكو تشوفوا، وزيد en plus كي قلت لكم جاي يعني فيه قريب بالعرض ديالو شبر، الطول ديالو quand même، معناتها كي تزرسقي تمسحي tellement يعني فيه المساحة ديالو كبيرة، ce qui fait même تكون عندك الوسع بالخف تسيقي. وبلا ما نساو bien sûr اليد ديالهم اللي جاية تتحل وتغلق، كيما دي فيها 130 يعني متر و30، معناتها تريقليها على حساب الطول ديالك ولا تريقليها على حساب la hauteur الارتفاع تاع اللي راكي راح تنقية. مثلا كي يكون عندك حيط طويل بلا سلوم بلا والو، تلصقي اليد بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها وتنظفي. voilà ان شاء الله يعني قدرت ننفعكم. هنا راني نوريكم يعني طريقه الاستعمال، que ce soit في التسياق، que ce soit في الارضية ولا في الحيوط. voilà ها هونيك يجوز partout تحت الكراسة partout. البنات هنايا تانيك حبيت نوري لكم هاد la mousseuse ولا l'appareil اللي ديرنا الرغوه اللي يعشقها الصغير والكبير تاع la marque سيلفر كريست، من عند la page، دائما هو اللي قدم لنا هاد المنتجات الرائعه، la page Chef Cuisine DZ. شوفوا هاد la mousseuse يا البنات، واش نقول لكم، بزاف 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 هايلة. طريقه الاستعمال سهله، او كاين deux boutons التحتانيه فيها off و on، يعني تشعلي après تريقلي تحبي ديري la mousse ديالك على البارد ولا على السخون. هاي لك طريقه الاستعمال قدامكم. انا بنتي كانت دارت لنا des pains suisses، ce qui fait جيت لهنايا ندير الحليب قدامكم. شوفوا كاين ال minimum وال maximum البنات، انا ما نطلعش ال maximum باش كي تعود تغلي هكاك ما تدفقليش، ce qui fait هبطوا شوية على ال maximum. هذه من التجربة ديالي. la mousse يا البنات تخرج يابسة، دوك تشوفوا رائعه. تحبوا ديروا اي حليب كان عندكم، تحبوا ديروا معاه القهوة وتحطوها، راهي تسخن الحليب، فهمتوني، تسخنوا ودير لكم هذيك la mousse في رمشه من العين، ودوك تشوفوا النتيجة معايا. انا ما حبيتش ندير قهوه، درت لكم حليب directement وحطيته في كاس transparent باش تشوفوا بعينيكم. الدراري القهوة تاع الصباح، القهوة تاع العشيه، شوفوا البنات la mousse تاعها، شوفوا هاني قلبت المغرفه وما هبطتش. بزاف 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 هايلة، وتقدروا même ديروا des dessins tellement la mousse قلت لكم جاية شاده روحها. هاوليك هبط الحليب après هاكو شوفوا ب la mousse، après بالمغرف زدت هبط يعني la mousse بالمغرف، ودوك تشوفوا معايا النتيجة اللي vraiment هايلة. تقدروا ديروا حليب بالشوكولا، حليب بالقهوه. الثمن البنات راهو يبان قدامكم، دير 1,300,000 والله أعلم. استناو دوك نفيريفي، دير 1,300,000 البنات مع توصيل مجاني لجميع الولايات. voilà شوفوا هادو les pains suisses تاع بنتي، دارتهم par contre بالشوكولا. الوصفة sûrement دات الوصفة ديالي. على بالي كاين بزاف اللي يقولوا لي توحشنا بنتك دير معنا وصفات، والله ما يحبوا. اما كي شفتها طيبتهم قلت لها يا طفله علاش ما درتيش الكاميرا وما بارطاجيتيها مع حباباتي. المهم دوك نشوفوا دير l'appareil هادي 1,350,000 يا البنات، 1,350,000 مع توصيل مجاني لجميع الولايات، والمعلومات تلقاوهم bien sûr في صندوق الوصف. اروحوا تشوفوا معايا نبارطاجي معكم الفطور اللي درتو لوليداتي. هنا كيما كنتو تشوفوا زبدة زيت زيتون، درت نصيب تاع صدر تاع الدجاج كيما كنتو تشوفوا، ودرت حنطيب une soupe البنات اللي تجي بنينه وساهله وسلكت الحاصلين هي تانيك. درت يعني زوج حبات تاع بصل ولا حبه بصل كبيرة وخليتهم راهم لي كيدبالو مع هذاك ليدا مع هذاك الصدر تاع الدجاج، ورحت نقي البطاطا. فهمتوني؟ هنا البصل هنا خرجت ريحته وبدا يدبل، دوك نحط معاه البطاطا، نديرو كمية كيما انا درتها عشاء وفطور. Après في الليل البنات ولا des fois ندير وصله في الفطور، des fois la majorité du temps وصله تاع بيتزا، tourte، كل نهار ونهارو وصله اللي تبع la soupe هذه. الملح، الفلفل الكحل والتابل تاع الدجاج، que ce soit curry ولا تابل، حاولوا برك يعني عرفوا منين تشرو التوابل ديالكم باش يمدوا لكم البنه. فهمتوني؟ انا هذه هي la soupe يا البنات، ونخليها تتقلى très très bien. Après نمرق على حساب انا القوام تاع la soupe كيفاش نحبو. Bien sûr la soupe لازم تكون ما ثقيلة بعدا، ما راهيش la purée، ما تكون بعدا عمية برك يا اخي هكذا. انا المهم البنات في les soupes ولا كو حابين كيما دائما ملي فتحت القناة وانا نوصي فيكم les soupes، سر النجاح تاع la soupe البصل. La soupe تحب البصل البنات، وتخلوها تتقلى حتى تطلق البصل، يطلق الماء ديالو كاملة. شوفوا معايا ها هو ليك، وهذاك الدجاج يطلق لنا البنه. Après واش ندير؟ نغلق، هاني مرقت، نغلق la cocotte 10 minutes، même pas 10 minutes، الخضرة ما فيهاش الروح، وهذاك الصدر تاع الدجاج يطيب معنا très très bien باش كي نفتوه ما يجيش ناشف. فهمتوني؟ هذه هي. Après bien sûr les soupes انا كاملة ندير لهم يا fromage blanc يا ندير لهم كريمة سائلة bien sûr كي تكون موجودة. Voilà انا هنا راني مرقت، دوك نغلق ma cocotte minute وتشوفوا كيفاش نكمل معكم الوصفة. هنا طابت la soupe ديالي، bien sûr نرفد هذاك ال poulet اللي طابت فيه la soupe ونرحي ب le bras mixeur، نحاولوا نرحوها حتى تولي يعني vraiment رطبه. هنا قلت لكم ال fromage blanc، انا درت كريمة سائلة ودرت تاني كمية تاع الفرماج. واش نقول لكم، تجي بنينه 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 vraiment هايلة. انا هاد la soupe بالذات الدراري ما يخلو فيها والو، tellement تجي واش نقول لكم يعني وحدها avec une salade وبنبي صلاة الناس عليه الصلاة والسلام. Voilà شوفوا كيفاش رحيتها وشوفوا كيفاش يعني جات معايا. Voilà شوفوا القوام، هذا هو القوام اللي نحبوه كاملة. Après bien sûr اللي تحبها شوية خفيفة راهي تزيد لها شوية تاع ماء ولا شوية تاع كريمة سائلة، ولا impossible تجي ثقيلة على هكذا. وشوفوا هنايا راني هذاك الدجاج فتتو وراهو طايب vraiment حبق طايب زبدة. Voilà دركا البنات راح نديرو كسره، bien sûr كي نقولوا une soupe نقولوا كسره. 3 كيلات البنات، انا نفس الوصفة هذه هي اللي شاركتها معكم. ندير شوية خميره، شوية سكر، شوية ملح، 3 كيلات في 4 كيلة تاع زيت. ندير bien sûr الجلجلان البنات كيما اول وصفه قدمتها في القناة هي كسره رخسيس bien sûr. درتها بزيت الزيتون الله الله، و bien sûr نبسس الدقيق ديالي و bien sûr نبدا نبل فيه برك. الكسرة الرخسيس راهي ما تحبسش الماء، ce qui fait كي تعودوا تتبلوا في الكسرة ديالكم حاولوا انكم بلوها غير بالعقل، فهمتوني؟ ما تتخموهاش بالماء باش تجي bien sûr croustillante، تجي ومن الداخل تجي طرية، فهمتوني؟ ها هو ليك هنا شاركت معكم، قلت pourquoi pas نعاودو نديرو كسره، ولو انه زوج قنوات ديالي راهو ليك فيهم الوصفات تاع كسره الرخسيس بانواعها واشكالها. Voilà درتها لكم بالكامل بدقيق وحدها، بدقيق والفرينه، بالفرينه الكاملة. درت لكم تاع ناس الغرب اللي يسموها المغيز. Ce qui fait درنا انا هنا برك vers la fin ندير du beurre. هنا راه عندي الزبدة الحرة، ندير كمية هكا تاع مغرفه ولا نص مغرفه ولا الموجود، ونعاود ندخل هذيك الزبدة، وهكذا الكسرة ديالي راهي ليك واجدة. البنات طيبتها في الطاجين اللي جبتو من عند يا ساره ماركات، والله غير طيبها لي هايلة vraiment. Voilà شوفوا هنايا ها هي ليك الكسرة. نحلوها bien sûr، ما ديروها رقيقه ما ديروها خشينه، تجي متوسطه، ودوك تشوفوا معايا النتيجه. Voilà، والجلجلان سبحان الله يزيد للكسره واحد البنه مميزه. تقدروا même ديروا زرارع، ديروا السانوج، انا ندير فيها واش حبيت. المهم شوفوا كيفاش طابت. Même قلت لكم هذا الطاجين que ce soit المسمن، هكذا الكسره، الورق تاع الشخشوخه، الله يبارك، عجبني بزاف بزاف هذا الطاجين en granit. Voilà، هاي ليك الكسرة ديالي كيفاش طابت حميمره. انا دائما الكسرة نحطها في une grille هكذا، يعني باش ما تتنداش معايا وتقعد toujours croustillante. ودوك نقسم معاكم، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. على بالكم انا نحب نشارك معاكم هاد اللقطات باش تنوضوا نتوما تاني تفرحوا وليداتكم. Voilà، هاي الكسرة ديالي شوفوا كيفاش طابت الله يبارك، وزدت درت une salade. Voilà، وهذا هو le menu تاع الفطور تاعي. Voilà، هاي ليك، شوفوا كي نقسمها معاكم، شفتوا؟ شوفوا من القسمة تاع الكسرة تعرفوا الشقة راهي تبان على حواشيها، parce que لو كان تزيدوا في الماء راهي تجي تتعلق شويه، فهمتوني؟ هاي ليك la soupe و la salade bien sûr والكسره. الله الله، ها شكون بحالنا؟ قولوا لي. ودوكاتيك راح نشارك معكم تاني وصله تاع اللي درتها bien sûr les enfants بالسلق. البنات، هاد التقسويله اللي درناها تقدروا ترافقوا معاها الرز، بطاطا مقليه، تقدروا ديروا معاها les pâtes، فهمتوني؟ انا هنايا دبلت السلق ديالي bien sûr بعد ما غسلته بالطبع وشللته وخليته يستقطر. انا دبلته، عاودت نحيته، في نفس المقله درت شوية تاع زبدة البنات ودبلت شوية تاع بصل، وكان عندي هنايا تاني كان نص صدر تاع الدجاج رحيته وخليتهم يعني يتقلاو كيف كيف هذاك ليدام. درت الملح، الفلفل الكحل والتابل تاع الدجاج، فهمتوني؟ هو طاب bien sûr الصدر تاع الدجاج. ويعني ملاحظه، que ce soit في اللحم مكفت ولا صدر تاع الدجاج هكذا، ما تبالغوش في الطياب، ما تخلوش بعدا، خلوا يعني البصل بشوية الماء تاعو يعني ولا بالمريقه. هنا البنات درت نص مغرفه تاع فرينه، حطيت عاود هذاك الصدر تاع الدجاج، حطيت معاه هذاك السلق ودرت شوية تاع فرينه برك باش يعني تلبي la sauce ديالي. Voilà، ها هي ليك. دوك هنايا نزيد شوية تاع الحليب، كلي زعما راح نديرو une béchamel. يعني درتها هاد الوصفة معكم comme gratin ب la purée عند سميرة تيفي ودرتها في القناه، معليش في الاعادة افاده. هنايا كيما راكم تشوفوا راني نزيد في الحليب، يعني درت même pas هكاك واحد الكاس ولا نص كاس، ومن بعد زدت fromage fondu. هكذا تحصلنا على يعني une sauce تجي بزاف بنينه. تقدروا هذا كيما راهو تزيدوا معاه واش حبيتو، روز، بطاطا مقليه، قلت لكم مقارون، وديروا هاد la préparation في ال moule وزيدوا لها فرماج تحطوها تتغراتينا. تقدروا كيما انا غير هكذا في المقله زدت لها شوية تاع فرماج ورافقتها مع الروز. يعني هاد la sauce تجي بزاف يا البنات بنينه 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 ويحبها الصغير والكبير. هادي يا حبيبات قلبي بالنسبة la vidéo تاع اليوم اللي نتمنى يعني vraiment نالت الاعجاب ديالكم وقدرت تنفعكم. ونقول لكم حبيبات قلبي الى فيديو مقبل، دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.